السلام عليكم، معكم كريم لجل، مدير شركة دريم اكسبو لتنظيم المعارض. مرحبا بكم في معرض زينة دار العروسة، معرض سوسة الدولي. فيه ربع عرايس، فيه اسامي كبيره، des enseignes كبار كيما Espace وهيبه، كيما Cactus Flowers، فما القفاطن، فما l'article de décoration، فما الزربيه، فما فرش، et encore فما زاد الموبيليا من احدث الابتكارات، الموبيليا من كامل انحاء الجمهورية التونسيه. بدا يوم 20 جانفي، ينتهي يوم 30 جانفي، من 11 تاع الصباح ل 7 تاع العشيه. زورونا، مرحبا بكم الناس الكل.